بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. أهلا بكم معي فيديو جديد على القناة. أولا أرجو منكم الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس، وما تنسوش تسيبوا تعليق تحت الفيديو. بالعلم والأعشاب في مواجهة كورونا، هل يخفف عشب المارشميلو أعراض السعال والتهاب الرئة؟ جذور المارشميلو أو نبات الخطمي من الأعشاب التي تستخدم في الطب التقليدي، ويساعد لعلاج السعال وتهيج الحلق. كما تشير الأبحاث العلمية إلى أن هذا النبات قد يكون له خصائص مضادة للالتهابات ومضاد للميكروبات أيضا. لكن هل يلعب نبات الخطمي دورا في الوقاية من فيروس كورونا أو تخفيف الأعراض؟ هذا ما نتعرف عليه من خلال سلسلة العلم والأعشاب VS كورونا، فاكتشف ما يقوله العلم. هل يلعب عشب المارشميلو دورا في تخفيف الأعراض أو الوقاية من كورونا؟ ذكر موقع سيلف هاجد أن عشب المارشميلو يختلف عن حلوى المارشميلو، والعشب يستخدم في الطب التقليدي منذ آلاف السنين، ويعتقد أن المستخلصات من نبات الخطمي تساعد في العديد من الحالات مثل الإمساك والقرحة والالتهابات. هناك أيضا بعض الأدلة أن المارشميلو قد يساعد في تخفيف السعال ويقلل من التهاب الرئة، وله تأثيرات مضادة للميكروبات، مما يجعل هذا النبات مرشحا للبحوث المستقبلية حول أمراض الجهاز التنفسي. لكن لا يوجد دليل حتى الآن على أن نبات الخطمي يمكن أن يعالج أو يمنع فيروس كورونا المستجد. فوائد عشب المارشميلو لأعراض الجهاز التنفسي. السعال الجاف. تشير الدراسات السريرية إلى أن مستخلصات نبات الخطمي قد تقلل من شدة ومدة السعال الجاف، وهو أحد الأعراض الشائعة لفيروس كورونا. وعلى سبيل المثال، وجدت دراسة أجريت على 822 مريضا يعانون من السعال الجاف بسبب تهيج الحلق أن أقراص الاستحلاب والشراب المكونة من عشبة المارشميلو ساعدت على تحسن أعراض السعال في غضون 10 دقائق. وفي دراسة أخرى بحثت عن 313 طفلا قلل شراب مستخلص المارشميلو من كثافة وتواتر السعال الجاف المرتبط بتهيج الحلق، وقد وجدت العديد من الدراسات السريرية الأخرى نتائج مماثلة في البالغين والأطفال. ووفقا لبعض العلماء، قد تتفاعل مركبات معينة داخل الخطمي مع مستقبلات السيروتونين، والتي تلعب دورا في منعكس السعال في الجسم. وقد يقلل مستخلص المارشميلو من شدة وتكرار السعال الجاف، وربما عن طريق التفاعل مع مستقبلات السيروتونين. التهاب الرئة. هناك أدلة على أن مركبات معينة داخل عشبة الخطمي بما في ذلك السكريات والفلافونويد لها تأثيرات مضادة للالتهابات. وفي دراسة أجريت على الفئران، وجد العلماء أن المستخلص يقلل بشكل كبير من الالتهابات المزمنة والحادة. تشير دراسة مختلفة تبحث في الأرانب إلى أن مستخلص المارشميلو قد يكون له تأثيرات مضادة للالتهابات مماثلة لأحد أدوية السترويد الذي يستخدم عادة لعلاج الالتهابات. استنادا إلى الدراسات التي أجريت على الحيوانات والخلايا، قد يكون للمستخلصات من نبات الخطمي نشاط ضد أنواع معينة من البكتيريا والفيروسات، بما في ذلك الليستيريا المولدة للخلايا الزائفة الزنجارية، بكتيريا المكورة العنقودية البرتقالية، فيروس الهربس، فيروس الإنفلونزا. يا رب يكون الفيديو عجبكم، واستنوا الفيديوهات جديدة.